اجي اجي اختي، اجي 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 ايمان، اجي اجي زيد ايمان زيد. غنخدموا معنا السيدة اختي، باش تخدمي معايا اليوم في pharmacie، تعطي راسك فرصه. انا ما قارياش ومنقابه وما كنخرجش، اش غتستافدي مني؟ انا اختي ما قارية، قريت على قد الحال. قدري انك خدمت في pharmacie غيرت فيها الحياة ديالك. جميل. شرحي لي هادشي كيفاش كيكون، لاني انا قلت لك ما كنخرج ما حتى شي حاجه، كنخاف من راجلي، ما عنديش الناس اللي كنعرف. شنو البداية دابا انت بالك كلك كترعدي كامل. اول حاجة غير شوية لك انت لأني تبارك الله مراة منقبه، كتعرفي بينك وبين الله، ما تخافيش، يعني ارتاحي معايا. انا مراة بحالي بحالك، انا عندي مشاكل وظروفي والتجأت ل pharmacie وخدمت فيها pharmacie. لا انا ايمان عندنا وليدات وخدامين في هذه الشركة وما عندنا حتى مشكل في هذه الخدمه. ماشي تقولي النقاب ديالك هو حاجز اللي خليك تسجلي معايا، بالعكس. واخا منقبة نقدر نخدم. تقدري تخدمي معايا منقبة ما قارياش. واخا ما كنخرجش نقدر. ما تقدري تخدمي معايا وانت ما كتخدميش، الحمد لله pharmacie. واخا ما عنديش البيع والشراء. تقدري، pharmacie كدير بها ديال النقاط. لا. كيفاش واش غادي كتبيعوا نديروا هادشي هادشي؟ ايمان؟ كنديرش. اش كديري؟ انا عندي وليدات وكنرضى وعندي عندك التربيه. توينة. ما كنخرجش. اش كديري؟ كنخرج عندي مسؤوليه. انا كنخدم التليفون، كندير اعلانات، كيسر الله، كيدخلوا عيالات باغيين يخدموا، باغيين يبيعوا يشريوا، تبارك الله في ال stock الكبير، باغيين يستافدوا من العروض ديال الماعن. شوفي اختي، شوفي شوف ما شاء ال stock الله. كامل، stock كامل بين يديك اختي، stock كامل. 3 ديال المليار. تبارك الله، والموظفين كلهم غيخدموا معاك، هادشي كتشوفي. وكيبغيو عاوتاني ميعنات، وكيبغيو كادويات، وكيبغيو يعني اي عروض. وحده تقدر تحدى راسها وتخدم. ايوا المهم اختي، توكل شوفي على اختي الله. الكادوات اللي غتاخدي عليكم، واو، واخا ما هادشي تعرفيش واعر. تبيعي وتشري تبارك بهاد الكادوات غتنوضي تبيعي وتشري على راسك. شوفي تبارك الله les ors، شوفي الفوطات، شوفي البانيات، شوفي تبارك الله. زائد الا بغيتي تستافدي من هاد المواعن كاين الكادوات ديال les produits، تبارك الله. شوفي المنتوجات، الكادوات ديال les produits كيفاش دايرين. واو، على l'emballage كي داير، واو. تبارك الله، لان ال produit كتجينا من تركيا. شركة pharmacie شركة تركيه الاصل، كاينه في 128 دولة في العالم وكاينه حتى في المغرب. انا كنشوف تبارك الله منقبات في دول اخرين، في ليبيا، في اوكرانيا، يعني كنشوفهم تبارك الله منقبات خدامين في دابا من pharmacie. هادشي كامل نقدر انا نخدم معاك؟ اه مرحبا تقدري. بك، واخا منقبات. باش غادي نخدم معاك؟ تخدمي معايا غير لأن بالكاتالوج بغيت في تليفونك. إرادتك. طموحك. نغير محالي حتى انا، شحال انت من حاجة باغا خاصاني. منين انت باغا تخدمي راه حنا نكونوا عندك ما سند. غتوريوني. يا لا غنكونوا سند ديالك، و pharmacie كلها هاد stock كامل بين يديك غير بتليفونك. وتسجيل فابور؟ تسجيل ما عندي فابور. حتى درهم. لا خصك تسجيل فابور، غنسجلك 0 درهم. وباش فابور. غنسجلو؟ غنسجلك بال site، غتسجلك لاله ايمان بال site ديالها وتدخلك لل système وتعطيك هاد stock كامل اللي كتشوفي دابا. تحتاجي المعلومات الشخصية ضروري. ديالي. ضروري، باش انا ولا عندك site في الشركة و application، ايمان غتعلمك وغتوريك طريقه العمل. التسجيل حبيبه ديالي كيكون ب la carte nationale. علاش؟ لان واحد الهوية ديالك، بامكانك مثلا تقولي لي la carte nationale ما كنسجلوش بها، لا بالعكس. خصوصا انا منقبه، يعني نقدر ندير شي وريده ولا شي ايموجي. غطي وجهك، حنا ما عندنا حتى شي حاجة في داكشي ديالك. معلوماتك خاصهم يكونوا صحيحين، لانك ملي غتولي تخلصي الحمد لله. ملي توصلي للخلاص راه خاصك الكود ديال la carte وزعما nationale ديالك. زعما نقدر. غتخلصي. غنتوكل على الله. على بداية. انا غادي مرحبا نمشي بك معاك. وغنصيفط لك المعلومات مرحبا. الشخصية مرحبا، لا ديالي. عندك دابا، عطيني دابا نسجلك. البنات، شنو بان لكم هذا الدور اللي حنا لعبناه؟ ما هو الا التحفيز والتعريف المعلومات اللي بغينا نعطيكم. انا شخصيا سعاد بالهيبه، حتى انا منقبه، وحتى انا تحديت نخرج من الدار وما كنتش كنخرج من الدار نهائيا، وتحديت وتعلمت نبيع ونشري، وتحديت ودرت وريقاتي، وانا عندي خلصه شهرية وعندي المقاول ديالي واخا انا منقبه. يعني النجاح بيدك والفشل بيدك. كاع الاسئلة اللي عندك حتى انا تقدر اي دوزتهم. امراة مغربية تخدم معنا ما بدون عنديش شروط. ال clients، قلبت عليهم لقيتهم، ما كنعرفش نخدم، تعلم، حتى واحد ما زاد معلم. يعني لله. النجاح بيدك والفشل بيدك. الحمد واكيد لله. اختي حتى انت بغيتي يكون عندك الفلوس حلالا طيبا، اذا خاصك تخدمي عليها، خاصك تعطي مجهود، حتى حاجة ما كاينه فابور، بالاراده وبالمثابره وحنا معاك. برافو. مرحبا مرحبا، برافو عليك، مرحبا بك معنا في عائلة pharmacie. برافو عليك. مرحبا بك معنا.